طلعت الصبح السيارة، لقيت هذا علامة صفراء موجودة في السيارة. هاني ها شوفوا في دشبول السيارة. هاني هذا حساس مال تايرات، حساس تايرات. شوف فيها حساس معدوم، شوف فيها تاير نازل او بنشر. هسه جاي اروح على البنشر شي ايش شوف انا اياه. احتمال يعني نازل التاير، يعني الهواء مالته خليه صاير كلش عادي اخواني. فحص تبين، شوف راح الاشارة مثل ما تشوفون، هذا نازل التايرات خلينا بهواء وراح. بعض الاحيان يصير بيه بنشر، تصلح البنشر ويصير ان شاء الله. هذا حساسات مال التاير اخواني. يلا.